السلام عليكم الطلبة والطالبات، أهلا بكم وسهلا من جديد في هذا الفيديو هذا. donc غادي نجاوب على مجموعة من الرسائل اللي كيجيوني على الفيسبوك. كاين اللي كي commenter يعني في les vidéos كيسولني واش l'économie، يعني واش l'économie من حقهم انهم يدفعوا ال concours الجاي ان شاء الله. بالنسبة لهذا الجواب هذا راه غادي نجاوبكم يعني واحد الجواب اللي هو كنتمنى تاخذوا يعني تاخذوا بجديه، حيت الشيء هذا اللي غادي نقول لك راه هو اللي كاين ان شاء الله الرحمن الرحيم. من هنا العام الجاي في هذا le concours هذا الجاي ان شاء الله، يعني كنلاحظوا باللي كاين تقاعد بزاف. donc في اللغة الفرنسية كاين الناس اللي هما يعني دفعوا الفيزا مشاو على برا ما رجعوش للوظيفة ديالهم. كاينين بزاف اللي جاهم العزل، كاينين بزاف اللي بزاف ديال الحوايج، يعني كيف ما كنعرفوا في هاد المشاكل اللي كنصادفوا في المنظومة ديال التربيه، التعليم والتربية والتكوين. donc حاجة اخرى اللي بغيت نوصل لها للطلبة والطالبات اللي كيسولوني بالنسبة للشعب العلميه، فمن حقهم يدفعوا لهذا ال concours اللي جاي. بالنسبة l'économie حتى هو من حقهم انهم يدفعوا لل concours اللي جاي. الدراسات الفرنسية ايضا من حقهم يدفعوا لل concours اللي جاي. بالنسبة لل droit français ولا القانون الخاص ولا العام باللغة الفرنسية حتى هو من حقهم انهم يدفعوا. الناس اللي عندهم la licence في la communication، الناس اللي عندهم في الترجمه، راه حتى هي كتسمى من الشعب، donc الشعب اللي هي تتبع اللغة الفرنسية الى اخره. donc اللي بغيت نقول لكم يعني الطلبة والطالبات اللي نتوما كتسولوني، حاولوا ما امكن، الله يجازيكم بخير، تستوعبوا هاد الهضرة اللي كنقول لكم. انا يعني كاستاذ يعني مكلف في المدرسة العليا للاساتذه في département ديال اللغة الفرنسيه، انا كنلاحظ باللي بزاف يعني في السنوات الماضية كاين واحد يعني كاين فرق شاسع. كنا كنشوفوا يعني الطلبة في المدرسة العليا للاساتذه في اللغة الفرنسية في ال département de langue et littérature française كنشوفوهم يعني قلالين. دابا الله يجازيكم بخير خصكم تعيقوا نتوما الناس ديال l'économie، ال droit français وهاد الشعب هادو العلميه، هاد الشعب هادو اللي ذكرت يعني سابقا، خصكم انكم تعيقوا وتقولوا راه ممكن هاد العام هو الاخر ولا العام الجاي هو الاخر، يعني كفرصه للشباب. خصكم تعرفوا باللي خص الانسان ينوض يثابر ويجتهد ويقرا مزيان على اساس انه يعني يغتنم الفرصة ما حد كاينه قدامه. يعني تصادفنا انه في المدارس العليا للاساتذه مثلا l'ENS ولا l'ISEF ما كانش هذا العدد هذا ديال الطلبة ديال اللغة الفرنسية كيقراو. كتكون كتلقى في ال département كتلقى فيه 20 في la classe مثلا، كتلقى 20، 25، 16. هادشي هذا راه كاينين الناس ديال l'ENS و l'ISEF راه غادي يشوفوا هاد la vidéo هذا. donc اللي بغيت نقول لكم الله يجازيكم بخير، الناس ديال l'économie، الناس ديال ال droit français، الناس ديال الشعب العلمية وهذوك العلوم، الشعب ديال الاجازة في العلوم يعني التقنية والتجريبيه الى اخره، اللي عندهم الحق انهم يدفعوا في ال concours ديال اللغة الفرنسيه، حاولوا ما امكن تغتنموا هذا العام. حاولوا ما امكن هذا العام هذا ت préparer مزيان ودير اللي عليك ودير اللي اكثر من جهدك، يعني fais de ton mieux باش انك يعني تغتنم هذه الفرصة هذه، حيت ممكن غدا ولا بعدو يعني في السنوات الجاية يقدر يعني تبدل كل شيء، يقدر يقولوا لك لا خصنا غير الناس ديال اللغة الفرنسية اللي خارجين من l'ENS واللي خارجين من l'ISEF، وكتلقى راسك يعني كانت عندك الفرصة انك تدوز وما دزتيش. يعني كيف ما كنصح حتى دابا عندي طالبات دابا في la formation، يعني كل عام انا كنصح طلبه اللي هما عندهم العقل، اللي هما باغيين يوصلوا. خاطيني هذيك la communauté، واحد المجموعة اللي كتنصحهم كاينين عندي في la formation وكتنصحو ومن بعد كي critiquer ك، يعني كينتقدك، تيقول لك لا هادي، كيوقع سوء تفاهم صغيور تيدير من قبه حجه، وكتشوف بنادم يعني تيفكر بواحد الطريقة اللي هي لا علاقه. والناس اللي كيتصنتوا راه الحمد لله راهم في المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين. والى يومنا هذا هو العيد الثاني، دابا يومين يعني العيد ونهار اللي موراه هو اليوم السبت. donc اليوم السبت حاليا هما الناس تيشوفوا انني كاينين الطلبة اللي هما déjà خدمت معاهم وراهم في المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين، ومازال تنخدم معاهم دوك المواد ديالهم اللي كاينين عندكم تما، عدد منهم. وكاين اللي يعني اللي ما حالفوش الحظ من طبيعة الحال. علاش؟ حيتاش ما كتجي retard باش تدخل واحد la formation، فاش تجي تقول لي لا سمح لي راه دخلت واحد la formation لقيتها ب le prix طايح، لا هادي لا هادي. oui نتفق معاك، كاينين des formations ماشي وحده ماشي جوج ما 10 ما 20، ولكن راه كاينين الطلبة اللي داخلين des formations وتيخرجوا منهم وتيجيو عندي وتيلقاو يعني تيلقاو داكشي كاين اختلاف، يعني كل طريقه. انا ما كنضرب حتى شي استاذ بتاتا، الاساتذة كلهم compétents الحمد لله، وكاين استاذات compétentes، ولكن كل والطريقة ديالو، كل والطريقة كيفاش كي didactiser هذيك la leçon ديالو، وكيفاش كيخدم les pédagogies باش انه يوصل المعلومه، ولا كيفاش كيدير la projection، الاسقاط ديال ce qu'on appelle la transposition didactique، يعني النقل الديداكتيكي، كيفاش تكون واحد المعلومة اللي هي صعيبة كيفاش تهبطها باش تكون خفيفه. بحال هكا كيبغيو الناس ديال l'économie وال droit français وحتى الدراسات الفرنسيه. كاين اللي مسكين اللي كان غير كيحفظ في la fac، يحفظ les modules، après كيمشي كي valider كينسى داك ال module، كيمشي عاوتاني يحفظ داك ال module، la phonétique، la lecture méthodique، تيحفظ donc histoire d'idées مثلا، تيمشي تيحفظ هاد les modules هادو، après يعني تيجي تيحفظ تي يجاوب في الامتحان، que ce soit يكون في écrit ولا oral، يعني تي valider تيلوح هذاك le travail اللي دار تينساه. alors فاش تيجي le concours كتشوف بلي راه كيتعرض يعني لبزاف ديال المشاكل، كيقول بلي هادي دازت قدامي لكن نسيتها malheureusement. donc حاولوا ما امكن، الله يرضي عليكم، راه كيف ما تنقولها، حاول ما امكن ت préparer مزيان. وحاجه وحده بغيت نوصلها لكم، الله يجازيكم بخير، هذاك le descriptif، soit درتي معايا la formation soit درتيها مع شي حد اخر، le descriptif الله يرضي عليكم، انا راه اناشد حتى الاساتذة يعني اللي كيديروا la formation للطلبة ولا الطالبات ولا الاستاذات اللي كيديروا des formations، حاولوا ما امكن، راه le descriptif بالضبط راه فيه شي حوايج راه ما تيتحطوش. وكنتحدى اي واحد يقول لي راه كاين الحوايج اللي تيتحط اللي ما تيتحطوش، vraiment راه ما كاينينش، راه ما يمكنش ما يتحطوش. كاينين الحوايج اللي هما ما تيتحطوش، وكاين عاوتاني الحوايج اللي هما ما كاينينش في le descriptif وتيتحطوا. باش تكونوا عارفين، راه دابا كنهضر مع الاخوة الاساتذة وكنهضر مع الاخوة يعني الطلبة اللي كيوجدوا le concours ديال التعليم تخصص اللغة الفرنسية طبعا. بالنسبة le descriptif كيف ما قلنا، donc la linguistique راه ما فيهاش بزاف ديال les axes اللي هما تيتحطوا. la littérature كنظن كلها complet هي هذيك. la culture générale du français langue étrangère، يعني اللغة يعني الثقافة ديال اللغة الفرنسيه، تتحطوا فيها اسئله، يعني هذه ما خصك تكون يعني قراي، تقرا بزاف ديال les romans، وهذا الشيء هذا يعني صعيب بالنسبة لواحد الطالب يعني اللي داير الدراسات، يعني اللي داير droit français ولا داير l'économie، صعيب عليه انه يقرا بزاف ديال الكتوبه. donc حاولوا ما امكن، راه كاينين الكتوبه اللي هما تيتحطوا واللي هما معروفين تيتحطوا في les concours. donc حاولوا ما امكن هاد الكتوبه تكون عندك غير واحد l'idée générale على هاد الكتوبه هادو والكتاب ديال هادوك les courants littéraires اللي كاينين، دوك التيارات الادبيه، شنو هما الرواد ديالهم، شنو هما les caractéristiques ديالهم، باش كيتميزوا الى اخره. donc هادشي هذا خصكم تكون عندكم دراية بهذا الموضوع هذا، يعني باش تمشي انك تكون واجد. ajoutons à cela، بالاضافة الى هذا، انه كنصح الطلبة والطالبات انه يرجع la grammaire، رجع la grammaire، الله يرضي عليك، رجع la grammaire. سير بدا ب le verbe، بدا ب le verbe. راه le verbe الا ما عرفتيش راه ما يمكنش انك يعني تفهم شي حوايج. سير le verbe، le verbe راه خصك تعرفو. عرف بدا غير le verbe transitif direct، transitif indirect، le verbe intransitif. حاولوا ما امكن تبداو غير بهادو بعدا. Après غتدخل هاد le verbe هذا، غادي يصيفطك عاوتاني les compléments: complément d'objet direct، indirect، second، complément circonstanciel، de temps، de manière، de but، et cetera. Donc هادشي هذا، donc غادي من le verbe راه غادي تجر واحد une panoplie يعني d'informations، واحد المجموعة من المعلومات غادي يبانوا لك من le verbe. Après دوز الاخر، دوز le nom، le substantif اللي هو الاسم. شوف الاسم عاوتاني، عندي nom propre، nom commun، امتى كندير هذا، امتى كندير هذا. حاول ما امكن انك دوز les prépositions. Les prépositions، فاش غادي تسالي هذا الشيء هذا اللي قلت لك، l'adjectif qualificatif. Donc هاد الحويجات هادو اللي كاينين عندنا في النحو اللي هو في la grammaire، حاول ما امكن automatiquement مور هادشي هذا دوز ce qu'on appelle واحد la leçon اللي هي la phrase complexe. يعني غتكون اللي غادي تشوف le verbe، غادي تشوف la préposition، l'adjectif، les adjectifs démonstratifs، possessifs، الى اخره، راه غادي دوز automatiquement la phrase simple. Automatiquement، بلا ما تحس، غادي دوز la phrase simple. Après la phrase simple غادي دوز la phrase complexe. هاد la phrase complexe هادي راه كيكون فيها يعني بزاف ديال الحوايج راه تيتحطوا في le concours: la relative، la complétive، et cetera، circonstancielle، participiale، adjectivale، périphrastique، et cetera. Donc هادشي هذا راه تيتحط في le concours، وفيه غير ما يسمى بين قوسين، واعتذر على هذا المصطلح، راه غير القوالب اللي تيحطوا في le concours. وحاجه وحده نزيدها لكم عافاكم باش ما ننساهاش، اللي هي اساسية جدا، راه شحال من مرة تيتحط السؤال في ال QCM في ال concours ما عندوش حتى جواب. هذاك السؤال براسو غلط، هذاك السؤال براسو غلط. شي مرات كيكونوا خمسة ديال الاسئلة في le concours كامل كتلقاهم غالطين، كلهم غالطين، خمسة غالطين. ولهذا كيطبقوا système canadien، كتمشي انت تتجاوب على هذاك، تتزرف، ما على بالكش باللي انت تكون كاع قمرتي ولا شكيتي في شي جواب تما، تتلقاه اصلا غلط في الاصل وكتصدق راسك مصير. راه ديما انا تنقولها، يعني كنقولها في la vidéo، تنقولها حتى للطالبات اللي عندي حاليا دابا في ال groupe: حاولوا ما امكن يعني نقرا la question ديالي مزيان، نقرا la question ديالي مزيان، ونقرا la question ديالي مزيان ثلاثة د الخطرات، عاد نهبط على les choix ديالي. وشي مرات راه كتلقى les choix تيتشابهوا، غير حرف واحد ولا كلمة وحده راه تقدر dévier، انك تبعد على الجواب بواحد الطريقة بعيدة بزاف، غتخلي الجواب هنا وانت غادي تمشي ت cocher لهيه. Donc بطبيعة الحال غادي تزرب. شنو اخر بغيت نوصل لكم الطلبة والطالبات؟ بالنسبة le concours، حاولوا ما امكن انكم ت préparer يو، حيت هذا العام هذا راكم عارفين الانتخابات، النهاية ديال الولايه. حاولوا ما امكن، راه le concours راه يقدر 99% يقدر يجي بكري avant، يقدر يجي بكري، 1% يقدر يتعطل. نصيحة غادي نزيد نعاودها لكم، راه le concours يقدر يجي قبل ولا غادي يجي بعد، يعني 99% غيجي يجي قبل التاريخ المحدد، 1% غادي يجي من بعد التاريخ المحدد، يعني في السنوات السالفة. حاولوا ما امكن تفهموا هذه القضية هذه، حيت الولاية ديال التجمع الوطني للاحرار هي غادي تسالي، donc غادي تكون واحد الروينه بزاف. المهم بلا ما ندخلوا في les détails، راه le concours يا اما غيجي قبل ولا بعد، ولكن انا اللي كنقول لكم préparer يو مزيان، راه 99% راه غادي يجي قبل. وإلا حسبتي من دابا بقات لك 4 شهور ولا 5 شهور، وشوف واش كافياك ولا ما كافياكش. Donc انا اللي كنشوف، يعني انا كاستاذ، يعني استاذ مبرز، استاذ مكلف في المدرسة العليا للاساتذه، راه ما يمكنش انك ت préparer هذاك le descriptif كامل في غضون 4 شهور، ما يمكنش، حيت هذاك le descriptif كما قلت لكم فيه اساسيات اللي خصك تقرا، وشي حوايج كاع لا تقراهم ماشي مشكل. فيه اساسيات اللي خصك تقراهم، وفيه شي حوايج ماشي مشكل ما تقراهمش. وكنتمنى لكم التوفيق يعني في مساركم، وكنتمنى لكم انكم يعني ما تنعسوش، والله ما تنعسوش. النعاس خليك حتى تموت ان شاء الله، راه ما تنعس تما. دابا المثابره، المثابرة ثم المثابره. عطي 4 سوايع، غير 4 سوايع يعني في النهار. 4 سوايع اقسم بالله الا كافيه انك ت préparer. وإلا دخلتي في شي formation، soit معايا ولا مع شي حد اخر، ولا حاول ما امكن هذاك le cours اللي عطاك الاستاذ او الاستاذه، حاول ما امكن انك تدوز عليه ثلاثة د الحصص، اربعة د الحصص، وكنعاهد لك الله انك غادي تدوز. انا راه كيف ما وعدت بزاف ديال الطلبة العام الفايت انهم الا تبعوا معايا راه غادي يدوزوا، وها هما دابا على تقليدهم. الا هما ما دازوش، كاينين اللي ما دازش، لا اله الا الله، كاين اللي ما دازش وتيقولوها فينا خايبه، ولكن كاينين ولاد الناس اللي هما يعني تي préparer يو وتيصيفطوا لينا في privé دائما. اقسم بالله كاينين بنات الا تيصيفطوا ليا مع 3، 4، كاين des messages مع 5 الصباح. كنفيق باش نمشي للخدمه، تنوصل للبيرو ديالي في la classe، يعني تندير l'appel مع التلامذ، تندير la leçon. après فاش كنوصلوا trace écrite للتلاميذ، تنقول لهم كتبوا. فاش كيكتبوا كنجبد التليفون ديالي، كنولي كنجاوب على les messages. كتلقى بنادم مسكين واقف مع 5 الصباح، تتشوف ال message داخل مع 5 الصباح، السيد ولا السيدة صيفطات لك مع 5 الصباح. donc راه الانسان راه يثابر، يقاتل باش انه يوصل. وكاين الانسان اللي هما يعني اللي تيقولوها فيا خايبه، تيقولوا لا، الاستاذ حذيفة ما كملش معانا. لا لا، ماشي ما كملتش معاك ولدي ولا بنتي ولا خويا ولا اختي، لا، ماشي ما كملتش معاك، انت جيتي retard. ها واحد، جيتي retard. ثانيا، كاينين الطلبة اللي داخلين عندي في la formation، تيجي حتى الاخر تيقول لك: استاذ، عافاك صيفط ليا les cours، راه مشات لي connexion، راه ما كنتش حاضر. هو شحال من حصة فايته؟ 30 حصه. شنو غندير لك؟ غنرجع اللور باش نصيفط 30 حصه؟ راه الا مشيت حليت داك الباب راه خصني نصيفط 300 واحد ولا 100 واحد ولا 200 واحد، بزاف عليا. حاول ما امكن la séance اللي جاتك طلق الاوديوات حتى يدخلوا عندك بعدا، تضمنهم. ديك الساعة يعني سير، ماشي مشكل، حتى تسالي ورجع ليهم. ولكن الغلط اللي كيديروا الطلبة والطالبات، كتمشي له ال connexion ولا كيمشي كيسافر ولا كيخدم، الله يحسن العوان. راه كاين الناس اللي كيخدموا، الله يحسن العوان، انا كنقولها، كاين الناس اللي تيخدموا. ولكن كنقول لك اخويا ولا اختي، ملي غادي تدخل عندك la séance، حاول ما امكن تبرك على les audios انهم يتقراو عندك بعدا اولا، عاد ديك الساعة خرجي من le groupe وسيري قضي الاغراض ديالك. شحال من واحد كيخلي le groupe حتى كيت chargea، après كيرجع le groupe كيبغي télécharger هادوك، تيقول له الواتساب: impossible de télécharger هاد ال audio هذا. ولهذا دخلت عندي la séance، انا خصني ندير ليها، خصني ن télécharger هذوك les audios ديالي ون télécharger ال fichier اللي عندي، واش comme يعني واش Word، PDF، vidéo par exemple، et cetera. donc هادشي هذا اللي خص الطالب والطالبة يديروا باش ما يطيحش في la merde، يعني مع الاستاذ le formateur ديالو ولا مع les collègues ديالو الى اخره. حيت راه يعني في le concours كيف ما لاحظت، راه حنا مغاربه، راه كل كيقول راسي يا راسي. باش نكونوا واضحين، راه ماشي حنا يعني ماشي جايين من فرنسا ولا من اليابان ولا، راه كل كيقول راسي يا راسي. وكاينين الطالبات والطلبة يعني تطلب منه ال cours والله ما تشدو، ومن حقه. الا جينا نقولوا يعني soi-disant راه من حقه. كتلقى واحد الانسان انه كيضرب تماره ديال بصح، après انت كتجي كتقول له عطيني واحد le travail بحال ما هكا، يعني ما عندها حتى معنى بصراحه. حتى ولا معاك وقال لك لا، ما عنديش ولا هذا، غير بلا ما تحرجوا. donc راه الانسان راه يثابر ويقاتل. الا بغيت نوصل يعني finalement يعني واحد الدعوه، الله يوفقكم، وكنتمنى تكونوا بديتوا، وكنتمنى تكونوا كتقراو des résumés ديال les romans يعني que vous allez rencontrer le jour de l'examen. تحاولوا ما امكن انكم يعني تاخذوا عليهم غير افكار اساسية باش انكم، الله اكبر على قول الحق، حاولوا ما امكن يكون عندكم يعني des résumés في الراس ديالكم، تكون عندك غير افكار بعدا، les thèmes، المواضيع اللي كيناقش l'auteur في داك le roman et cetera. وبالنسبة le descriptif، حاولوا ما امكن تقراو الاساسيات، الاساسيات ثم الاساسيات. وحاولوا ما امكن انك le cours ديالك تبقى فيه ثلاثة الحصص، اربعة الحصص، خمسة الحصص، حتى 10 الحصص. cours واحد دوز عليه نتايا 10، ساعتين، غير cours واحد، قراه، زيد قراه، زيد قراه. علاش؟ حيت التكرار راه والله ثم والله التكرار والله الا كيرسخ المعلومة في الراس، تكرار. ولكن قرا داكشي اللي اساسي اللي تيتحط، الله يرضي عليك، ما تبقاش تبحر. حيت الا مشيتي، كاينين des formateurs اللي هما كاين الناس كيديروا des formations، وانا كنقول لهم الله يرضي عليكم، حاولوا ما امكن ما تبحروش بزاف، باش انه الطالب او الطالبة راه غادي يحس بالملل. غادي يلقى راسو ما فاهمش، غادي يحس براسو يا داك الشيء بزاف. حاولوا ما امكن توصلوا للناس يعني داك الشيء اللي هو اللي اساسي بالضبط، اللي اساسي وتيتحط يعني في le concours. واحد الحاجة تنسات ليا، ما عرفتش ما عقلتش شنو بغيت نقول لكم، mais مهم اللي اساسي انا راه قلتها لكم دابا. حاولوا ما امكن، الله يرضي عليكم، يعني تبريباريو مزيان، تبريباريو مزيان، وجدوا وخليو النماذج. هاد الفكرة بغيت نصحها لكم، الله يرضي عليكم. النماذج راه شحال من واحد تيقول لك انا بغيت النماذج، هاد النماذج واش في نظرك النماذج راه هما اللي غادي يرجعوا لك؟ راه تيرجعوا لك غير شي 5 ولا شي 6 ولا شي 10 ديال الاسئلة من اصل 120 سؤال ولا من 80 سؤال، 10 ولا من 80 سؤال كيرجعوا لك 10 كاع. الا رجعوا لك دوك 10 ديال الاسئلة شنو غادي دير مع الاخرين؟ oui انا متفق معاك، خذ النماذج غير باش انك تاخذ فكرة على le concours، صافي. شنو غدير؟ خذ فكرة على le concours من خلال النماذج، صافي. اما باش تقول لي نخدم غير النماذج انا ما نقراش le cours، راه ما كايناش هادي. يعني الناس اللي طلع لهم الجوك بالزهر، دازو زهر زهر لا زهره كما تنقولوا malheureusement. يعني مهم donc رزقو هذاك جا لعندو، كاين ما كاينش اللي غيحيدو له رزقو هذاك، رزقو الله من عنده. donc حاولوا ما امكن النماذج ما تعمرش راسك بالنماذج. donc حاول ما امكن le descriptif تحيد منه، تعزل منه دوك النقيلات اللي هما اساسيين تقراهم وتعرفهم وتحط فيهم شي حوايج اللي هما اساسيين تركز عليهم مزيان. النقطة الأخيرة اللي كانت نسات ليا عاد تفكرتها، الطلبة والطالبات كيسولوني والله العظيم في فيسبوك، واتساب، في des commentaires في اليوتيوب، تيقولوا لي انا جبت الاجازة ب10، جبت الاجازة ب11، جبت الاجازة ب12. كيف ما تنعرفوا العام الفايت كاينين الناس اللي جايبين الاجازة ب14 ما دوزهمش ال système، وكاين الناس اللي جايبين 10 ودازو في ال système. donc هذاك الروبو اللي داير هادشي هذا هو براسو حتى واحد ما فاهم هادشي هذا. وكيف ما كتشوفوا راه كاين هذا الموضوع هذا يعني اثار جدل يعني في مواقع التواصل الاجتماعي. كاين الناس اللي عندهم 13 ما دازتش في la présélection، كاين الناس اللي عندهم 10 ودازت في la présélection وراهم توظفوا الى اخره. donc هادشي هذا، هاد المسالة يعني كتبقى مسالة ارزاق. وبالنسبة عاوتاني للناس اللي تيقولوا انا المستوى ديالي في اللغة الفرنسية راه مستوى ضعيف بزاف، واش انا نقدر ندفع اللغة الفرنسية ولا ما نقدرش ندفع اللغة الفرنسيه؟ هذا راه ماشي اشكال، خصك تصحح يا الطالب او الطالبه، خصك تصحح هذه الفكرة الله يرضي عليك. راه ماشي انك عندك المشكل يعني في التواصل يعني ولا المستوى ديالك طيح شي شوية في اللغة الفرنسيه. علاش كتحقر راسك؟ ما تحقرش راسك، حاول ما امكن تقول انا عارف وخصني نزيد نعرف. هذا هو الطالب الناجح. حاول ما امكن ما تقولش انا المستوى ديالي طايح ولا هذا. oui الا مشيتي قلتي شي formateur هاد الهضرة هذه اللي كيدير اللي غيدير لك تكوين مثلا، ماشي مشكل تصارحو، هذاك ديرو كاخ ديالك، خوي عليه قلبك، ها شنو عندي، ها شنو عندي، ها شنو عندي، باش تكون عندك باش هو يشوف كيفاش ي remédier يعني يعالج هذا ال problème هذا اللي عندك يعني بطريقته. اما بالنسبة ديال هذا كتقول لي المستوى ديالي هذا راه طايح، لا لا لا، حيد هذه الفكرة هذه من بالك. عرف باللي راه الكتابي راه كيشكل 75% باش تكون عارف، والشفوي راه 25%. donc راه الكتابي هو كلشي 25%. تخيل كاينين الطلبة والطالبات، اقسم بالله راهما عندي دابا، اقسم بالله اللي تنعاونهم دابا في المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين كيديروا stage، كنعاونهم، كانوا عندهم يعني عندهم الصعوبة يعني في la communication، والله الا عندهم الصعوبة في la communication. ولكن شنو عندهم؟ شنو كيفاش دازو؟ انا نقول لك السر كيفاش دازو. يعني الكتابي راه الا جبتي في الكتابي نقطة يعني من 16 مثلا من 16 على 20 حتى للفوق، يعني الشفوي غتمشي تقدر تقول له oui le stress هذه يعني غير الهندام. كيف ما كنشوفوا الشفوي يعني تنشوفوا كيما انت مختل عقليا، راه كاين هذا الشيء هذا. راه المفتش عنده واحد الورقة قدامه فاش تيدوز لك الشفوي فيه بزاف ديال الركائز اللي خصه هو يعني يلاحظهم في هذاك ال candidat، ياك ما مختل عقليا، ياك ما متعصب، ياك ما الى اخره. donc هادشي هذا كاينين الطلبة اللي هما كيدوزو حتى الشفوي. Après تيقول له شي مفتش ولا من دوك اللجان اللي ديال le concours ديال الشفوي، ديال المباراة ولا ديال الامتحان ولا ديال الاختبار، كيقولوا له: ومالك كتخزز؟ مثلا بحال هكا. Donc هنا كيشوف la réaction ديالك كيفاش دايره. Donc راه بزاف ديال المعايير كتكون في الشفوي، ولهذا الكتابي لا، الكتابي لا، ثم لا، ثم لا. حاول ما امكن، الله يرضي عليك، الكتابي راه اسهل بكثير. علاش؟ حيتاش كيعطيوك le support، انت غادي تقاد واحد la fiche pédagogique. المهم حتى يقرب الشفوي ان شاء الله وغادي ندير لكم واحد la vidéo، وكنعاهد لك الله انك غادي تمشي هو هذاك الشفوي. ولكن اللي كنصح به الطلبة دابا هو الكتابي. ضرب لي الكتابي بشي نقطة واعره، واكيد انك غدوز للشفوي، ومن تما نتشوفوا في la vidéo الجاي ان شاء الله. في الشفوي غادي نعطيكم كيفاش ت planifier la leçon، يعني واحد ال module راه كيقراوه دابا، يعني الناس اللي نجحوا السنة السالفة كيقراو، سميتو la planification des apprentissages ولا la gestion des apprentissages. هاد جوج ديال les modules هادو هما اللي كتحتاج يعني باش انك تقدم الدرس قدام اللجنه. انا هادشي هذا غادي نعطيه لك في la vidéo، غادي نعطيه لك في سبيل الله. قول لي شكرا بزاف، وغادي نصيفطك عند المفتش، والمفتش براسو ولا ديك اللجنة براسها غادي يصحاب ليها باللي vraiment انت ولا انت الطالبة ولا الطالب بلي راه فايت ليك خدمتي في شي école privée، واخا ما تكونش déjà خدمتي في حتى شي école privée، ولكن غادي نعطيك السر ديالها. Donc غادي تمشي والوجه ديالك احمر والراس ديالك مرفوع. نتشوفوا في داك la vidéo ان شاء الله الجاي، وكنتمنى انكم ت préparer يو مزيان، ت préparer يو مزيان ونقصوا شي شوية من الشحمه. Bon courage.